اعتباراً من 12 من تشرين الأول أكتوبر، يحق للشباب الذين تتراوح أعمارهم بين 18 و20 عاماً ويحملون جنسية إحدى دول الاتحاد الأوروبي التقديم للحصول على تذاكر مجانية للتنقل في جميع أنحاء أوروبا لمدة تصل إلى 30 يوماً. فما هي الشروط التي يجب أن تتوفر في المشاركين؟ ومتى تبدأ الرحلات المجانية؟ يتعين على المتقدم إجراء اختبار مع أسئلة حول الاتحاد الأوروبي ليكون مؤهلاً للحصول على التذاكر. وستمنح المفوضية الأوروبية بموجب هذا المشروع 60,000 تذكرة قطار لتشجيع الشباب على التنقل في أوروبا. الرحلات تبدأ بين آذار مارس 2022 وشباط فبراير 2023، ولا تقتصر هذه التذاكر على ركوب القطارات فحسب، وإنما سيتمكن حاملوها من ركوب الحافلات والعبارات أيضاً. الرحلات تدخل في إطار مشروع يسمى استكشف أوروبا كإجراء تحضيري بدأه البرلمان الأوروبي بين العامين 2018 و2020. في الجولة الأولى بين 2018 و2019 تقدم نحو 350,000 شاب أوروبي بطلبات للحصول على 70,000 تصريح سفر. وفقاً للمفوضية، حوالي 66% من المشاركين قالوا إنهم يسافرون إلى الخارج بالقطار للمرة الأولى. أنتم هل مهتمون بالتقديم للحصول على التذكرة؟ لمن يريد التقديم عليه الدخول على الرابط التالي.